أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يصلح لكم فاز فوزا عظيما. سبحان الله. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. ما شاء الله. سبحان الله. وكان الله غفورا رحيما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت ما شاء الله وإلى السماء كيف رفعت ما شاء الله.